السلام عليكم. كما راكم تشوفونا خارجين من فندق اوتيل السد، رانا هابطين نصليو في الحرم. كاين واحد الملاحظة حبيت نقولها لكم، يعني شحال من خطره نجي راح نهضرها ماشي شي الحاجة اللي كيف ننساها. اليوم على كل حال صرات شغل صرات حاجه، يعني الحمد لله ما جاتش كبيره. شوف الاخوة الكرام، راكم تشوفوا هنا مثلا في هادو les ponts كاين واحد شغل هنا هكذا، تصيبوا الناس زعما شغل طايحين en panne، يبيعوا في الهواتف النقالة، زعما شغل عنده iPhone، يقول لك iPhone نبيعوا لك ب 200 اورو ولا 300 اورو. ولا يجي لك واحد الاطفال هكذا صغار يقول لك عندي الصراف، زعما نصرف لك دراهم. ما نحذركم ما تشروش من عندهم الهواتف النقاله، لانه هذه الهواتف النقالة اصلا درحه، يعني copie ماهيش originale، والصرف زيدو الله يحفظك. يعني ما تشريوش عليهم الهواتف النقالة هذيك، ماهيش اصليه، وما تشريوش الصرف. يجيوك عند الاطفال صغار يخرجوا هنا من المحلات هيدا صغار، يقول لك حاج تبغي تصرف، وخاصة كي يشوفوك بالاحرام ويعرفوا يعني بلي معتمر جديد ولا، يجي يحبوا يصرفوا لك. نصيحة ما تصرفش من عندهم، لأنه ربما يعطوك دراهم مزورين ولا ماشي هذاك ريال ولا ماشي ريال سعودي، يعطيك دراهم ماشي سعودي تاع السعودية. donc خاصة الناس اللي ما يعرفوش المرة الأولى، مكاتب الصرف راهم باينين هنا. par exemple كي تجي تخرج منا مكتب الصرف على اليمين، مكتب الصرف أصلي، يعني روحوا شروا من عندهم. والهواتف النقالة هنايا ما كاينلاش تشريوهم لانه غالية جدا الهواتف النقالة هنايا، يعني في الجزائر خير. واذا كان راح تشري هاتف نقال راك راح تشري ال copie، معظمهم يشريو هنا ال copie ويقولوا يتيري زعما راهو طايح en panne وكذا. الانسان بالك شغل يقول بلي راح ندير l'affaire هنا، يعتقد انه يعني راح يدير l'affaire. هنا ما ديرش l'affaire في التليفون. تسمى هنا يجيو غير les escrocs تصيبوهم هنايا، يعني ماشي كيما قلت لنا يوسف في مكة، ماشي ماهم الصحابة اللي عايشين. الناس جايين خدامين غالبهم. خدامين. ربما من الهند كاين اللي ما عندوش كاع تقوى، ما عنده ديانة، كاين اللي ما يصليوش même pas، شغل تقدر تجي تصيبو هنايا تقول يا ودي راني جيت لمكة انايا نصيب ناس يعني بالطباع، شغل تستحضر انت الصحابة وتستحضر السيرة تاع الرسول عليه الصلاة والسلام في مكة. احنا عندنا اقوال شغل كثيرة نقولوا تخلي الباب مفتوح على بالك راك في مكة، يعني هي صح السرقة هنا منعدمة، يعني نقولوا تقريبا منعدمة، بصح كاين مثلا ماشي ما كاش انسان ماشي شغل يجي هنايا يعتقد انه شغل خلاص صح. هنا كاين الاحتيال كما كاين في اي مكان، وفي الغالب الاحتيال هنا يكون من طرف بعض الجنسيات لا داعي لذكرها. هذه هي النصيحة المهمة، رجاء لا تشتري من اماكن يعني من غير المحلات المعروفة وبالبنك. هذا هو، الله يبارك فيكم. ما تشريوش، الله يحفظكم الاخوة الكرام. نعاود نذكركم، ربما كاينين ما سمعوش الفيديو، ما تشريوش من برا الصرف، يعني الدراهم ما تشريوش من برا، لانه كاين مكاتب صرف معتمدة، اشريو من عندهم. ما تشريوش الهاتف النقالة هنايا في السعودية، راكم رايحين تشريو ال copie، تعتقد انت يجيب لك iPhone 14 Pro Max يقول لك نبيعوا لك 1000 ريال ولا 13، يقول لك 1000 ريال، هذا لا يعقل. يعني تقول ربما هنا راه في السعودية بالك صحراء وطايح en panne وكذا، هو مجرد محتال. خاوتنا واش نقول لكم، السلام عليكم.